شكرا لكم عمر جاكم حلقة جديدة من جيتن اوفر ما علينا. في هاي اللعبة ناس كثيرة نزل عليها وحصل لها جلطة بسببها، وانا احس ان اللعبة سهلة وراح تكون بسرعة. ووب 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 والله مبين عليها لعبة جلطة. ترفع ووبا بس مش الجلد لعنة. There's no feeling more intense than stuff. الله يتعب. انا وين جلينجا هو اللي في النص صح؟ ده هاي موسيقى. اللعبة سهلة. ترى نسيت وقاعد دمر. ثواني الإنارة حلوة هاي. اديها جنب
كان في مخك بطاطس ولا بتنجان ولا زبادي بس بيقول والله اغنية ده صح. لا هاي الاجواء البحرية عم بصير اللي هو بسم الله. يا رجلي معود. بيقولوا اعمل هيك هيك هون لازم اركز فاعذروني راح اسكت. سبسكرايب سلام عليكم. موبايل انت قاعد تلعب موبايل. انا قاعد العب موبايل مش كمبيوتر. بس هي تنزل على الكمبيوتر. لايك. سلفة لايك. شباب ايش رايكم بس في الاغنية هاي؟ لازم امسك لساني. طب وقفون وقف يعني اللي ما فهم هو لازم امسك لساني. لازم امسك لساني المعول. خلاص راح تديها بوست. انا ما بدي اخذ
شباب اللي هنا كان نهاية الفيديو، ارسل لايك تكونوا مشتركين. يلا ما راح اطول عليكم، خلينا ننهي الفيديو. ثانية خلينا نجرب آخر مرة. ثانية آخر مرة. كمان آخر مرة يا معود، انت مش بتعرف تعملها. يلا بسم الله، سلام.